دول اسعارهم بنص السعر عن كوالالمبور، يعني هي حق تقريبا 9، كوالالمبور حق 20 رنجيت. اشهر شاطئ هنيك اللي هو بانتاي تشينانج اسمه. ورسميا هيك يا شباب بنكون وصلنا على لانكاوي بماليزيا. هي اللانكاوي موجوده بقدح، وصلنا عليها بعد ما ركبنا طياره من كوالالمبور لهون مده ساعه تقريبا. فحاترككم مع فلوق اليوم. اول شيء حيكون عندنا ان شاء الله تعالى الرحله من البيت للمطار للفندق يعني، ورح ورجيكم الاشهر شاطئ هنيك اللي هو بانتاي تشينانج اسمه، وكمان رح ورجيكم محلات اللي بيبيعوا شوكولاته ديوتي فري بيسموهم بدون اي تاكس. هدول بيجوا. وجربت كمان اغرب اكله ممكن تاكلوها اللي هي البوظه المقليه، يعني بوظه بتنقلها وبتاكلها. شوفوا الفلوج واستمتعوا فيه، ولا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناه واستمتعوا. واول شيء اخذنا سياره نروح فيها على المطار، وهي الطريق مثل ما شايفين كله خضار يعني، وجدا ما شاء الله جدا رهيب بيعتبر. بس صار شيء معنا مو طبيعي، فجأة نزلت مطر جدا قوية، ويعني الوضع ما عاد يستحمل، يعني ما بعرف شلون السائق عاد عم يشوف. جدا جدا شيء مو طبيعي كانت. وهون بعد شي ساعة وصلنا على المطار، والتكلفة حوالي 60 رنجيت. وطبعا بتكونوا بالطابق الثالث اول شي، وهون المدخل مثل ما شايفين محلات ومول كامل موجود. وهون فيك تشوف الرحلات الموجودة وتشيك على الرحلة تبعك اي وقت، واذا فاتحة البوابة ولا لا. الوقت اللي كان الرحلة تبعنا تقريبا حوالي 5:30 إلا 5، يعني وقت حلو بيعتبر. وهيك بنكون فتنا لجوا بعد ما خلصنا امور التفتيش وهالقصص. وهون لازم تنتظر يعني، وانتظرنا حوالي شي ساعة لقدرنا نفوت على الطيارة مثل ما شايفين. وهون دخلنا بممر السعادة اللي بيحكوا عنه الناس. وهون رسميا صرنا فوق بالجو، والأمانة سكروا أدنيه. وهي مينيو الأكل مثل ما شايفين بالكامل مع الأسعار. في كم وجبة مرتبين يعني، بس الأمانة ما اشتريت شيء لأنه كنت شبعان وآكل قبل ما أطلع على الطيارة. وهون المنظر جدا بجنن مثل ما شايفين، كله غيوم وشي بصراحة رهيب ما شاء الله. وهون قلت لحالي اعمل شويه فعاليات بالطياره، لعبت شويه سونيك، لسه ما بلشنا كنا خسرانين. وهون بنكون وصلنا على جزيره لانكاوي رسميا، وهي هون مدخل للمطار بعد ما بتنزل من الطياره وبتدخل. وهذا المطار مطار صغير بيعتبر، بس يعني بيطلعوا منه رحلات كتير. وهي اول مكان رحت له اللي هو بانتاي تشينانج اسمه، اللي هو شاطئ بانتاي. قريب كتير على المطار، حوالي 20 دقيقة بس. بصراحة أفضل شاطئ، هذا معروف كتير وفيه ناس كتير موجودة بيكونوا مثل ما شايفين مليان عالم، يعني حرفيا أفضل مكان أو أفضل شاطئ ممكن تروح عليه. بس هذا أفضل واحد موجود يعني الأشهر فيهم. هون داخل الحالي يلعب XO مع أخي. للأمانة كمان خسرنا مثل ما خسرت سونيك، يعني فعاليات اللي عم يساويها فاشلة على الآخر. وهون كان المنظر جدا رهيب ما شاء الله. وهون الغروب يا شباب مثل ما شايفين شيء مو طبيعي، شوف الشمس شلون. وبعد منا رحت تجرب أغرب أكلة ممكن تاكلها، هي الآيس كريم جورينج اللي هي البوظة المقلية. تخيل إنه بوظة بتنقلها وبتاكلها. شوفوا طريقة التحضير مع بعض، يعني بيطلعها من الفريزر، بيحطها حوالي 8 ل 10 ثواني بس بالمقلاية وبيطلعها. طبعا الزيت بيكون جدا حامي، وفيك تضيف عليها إضافات تانية، وسعرها بس ب5 رنجت. جربتها، وروحوا شوفوا الفيديو نزلته كشورت يعني، فوتوا على القناة واستمتعوا واعطوني رأيكم بهيك أكلة. وبعد منا اجيت دخلت على المحلات اللي بتبيع الشوكولاتة والأشياء هدول اللي بتيجي بدون ضريبة. طبعا هدول أسعارهم بنص السعر عن كوالالمبور، يعني هي حق تقريبا 9، كوالالمبور حق 20 رنجيت. وفي هون عنا هي البين بازل دي اللي هي الحلاوة السيئة مدري شو هي كانت، وهون شيبسات، حتى لقيت شوكولاتة عدريان. وبس لهون قدرنا وصلنا الفلوج. بتمنى عجبكم واستمتعتوا. ان شاء الله تعالى حيكون في عنا لسه 2 فلوج من رحلتي للانكاوي. اشتركوا بالقناه وفعلوا زر الجرس مشان يصلكم كل شيء جديد حنزله. حاليا في لكم سلام.